الله يوفقه اللي سوى البنت عملية واليابال الغسالة، كون الله يوفقه ويعطيه الصحة والسلامة، وان شاء الله الله يستره، وان شاء الله بالدنيا والاخرة مثل ما التفت علينا الله يلتفت علينا ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم عندنا زيارة لمستشفى الكرامة للاطلاع على الحالة المرضية والخاصة بالفتاة اللي خطية تعاني من عوق ولادي، واللي بنفس الوقت خطية فوق عوقها الولادي تعاني من مشاكل وجود حصب مرارتها، ما عندها إمكانية تسوي عملية على الخاص ولا مستشفيات أهلية. ليش؟ لأن خطية هم اعتمادهم على الله وعلى هالحطوات اللي أمهم قاعد يشوفوها هاي تلمهن وتبيعهن ب 3000 وب 1000 دينار بعد ما تمشي مسافة لين تسكن بأحد أقضية الكوت. الحمد لله نجحت العملية وتواصلنا ويا هاي البنية وجبنا لها مبلغ تبرع به أهل الخير والإحسان لهذه العائلة خاطر تتابع حالتها ما بعد العملية. وبنفس الوقت ولله الحمد قدرنا أن نجيب لهم غسالة مثل ما تشاهدون لهذه البنية. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل من عندنا بحق محمد وآل محمد. الله يوفق جميع اللي ساهموا بتذليل كل عقبة واجهت هاي البنية أثناء إجراء العملية. الله يوفقك إن شاء الله دكتور سلام هوري. نبقى بحوار مع هذه الفتاة ونتمنى سبحانه وتعالى أن يتقبل من عندنا هذا القليل. هذا بس كملابس ككذا ان شاء الله، وان شاء الله خير. قومين بالسلامة يا رب، وادعي الدكتور سلام، ادعي له دكتور سلام ان شاء الله خير.